المعرض بالنسبه لي ما بيبقاش معرض غير وانا راجع بالشنط دي. زي ما انتم عارفين ومتعودين ان كيان لازم تبقى لوحدها في فيديو مشتريات، لان زي ما انتم شايفين الخير كتير. فتعالوا سوا نشوف انا جبت ايه من دار كيان، وزي ما احنا متعودين السنه دي هتقولوا لي تحت في التعليقات ايه اكتر حاجه متحمسين ليها عشان نعمل التحدي اللي بيني وبينكم في القائمه اللي هي من اختياراتكم انتم، واللي هنتكلم عنها ان شاء الله بعد ما نخلص كل المشتريات واقول لكم هي دي القائمه بتاعتكم. تحدوني في اخر السنه انا قرات منها كام حاجه. فيلا بينا كده بسرعه نشوف ايه السنه دي جبت من دار كيان. تعالوا نشوف سوا ايه اللي انا اخترته من عند كيان. واول حاجه هو الكتاب الاول من لعبه العروش جيم اوف ثرونز، وده الكتاب الاول هو متقسم لجزئين. تاني حاجه صدام الملوك، وهو الكتاب الثاني من لعبه العروش، او اغنيه الجليد والنار. شايفين قد ايه هو ضخم. القطع ده كمان عجبني قوي، وكمان الاغلفه فوق الرائعه. زي ما انتم عارفين ان هم كمان نزلوا الجزء الثالث، بس انا يعني وانا طالع الميزانيه كانت اتخستع معايا، استقريت على دول لحد ما الامور تمشي شويه نكمل باقي الحاجات. فهتلاقوا حاجات كده ناقصاني لسه هكملها في اخر زياره ان شاء الله. الكتاب اللي بعد كده نبضات معدنيه لاحمد صلاح المهدي، اللي كلمتكم عنه ان هو بيتكلم على فكره ممكن جوه الروبوتات او في الاخر الروبوتات دي متكونه من ايه؟ من دوائر كهربائيه. طب الدوائر الكهربائيه دي في الاخر او الروبوتات دي هل بتتكون عندها مشاعر او بتتكون عندها احلام او عندهم طموحات؟ ده اللي بيحاول يكلمنا عنه احمد في الكتاب بتاعه على حسب ما انا فهمت وعلى حسب ما انا برضو توقعت من الكلام اللي في النبذه بتاعته. تاني حاجه وهي روايه تماثيل الملح لمحمد عصمت. الروايه دي يا جماعه انا كنت بداتها بالفعل، كان الكاتب شاركني بيها، كنت بداتها وصلت لنصها، دخلت في زحمه المعرض انشغلت، بس طالما هي موجوده ورقي فاعتقد ان انا هتكون من اول القراءات اللي فعلا هكملها. تعالوا عشان نثبت لكم نفتحها سوا. تفاصيل الغلاف حلوه جدا، وكمان الغلاف اصلا معبر قوي عن الحكايه لحد ما انا قريت لحد دلوقتي. اخر حاجه في الشنطه دي كان لازم تبقى موجوده ايمن رجب طاهر الافرنجي، روايه جديده للكاتب ايمن رجب طاهر. قد ايه انا كلمتكم كتير عن ان انا بحب الكاتب ده، وهنا قرانا له اكتر من حاجه، ناقصنا بس المشعلجي نقراها ونتكلم عنها، وكمان الحاجات القديمه اللي انا كنت قراتها محتاج اكلمكم عنها، لان بجد والله فايتكم كتير لو ما كنتوش قراتوا الكاتب ايمن رجب طاهر. الشنطه الاولانيه خلصت، تعالوا نشوف الشنطه الثانيه. يعني ما ينفعش ما افوتش الجمال ده. شايفين الثلاثيه اللي فيها رعب، اللي هي كلها مبنيه على فكره ماذا لو اللي كلمتكم عنها قبل كده لما اتكلمنا في معرض الرياض وكلمنا عن التغطيه بتاعتها، وكمان فكرتكم بيها برضو المعرض ده. التعويذه الغامضه، ثوره الحيوانات، بستان التفاح المخيف، وكلهم من ترجمه الرائع محمد عصمت. عجبني قوي ان هم يعني كده حاجه في السيمبل وتعرف تقراهم كده، هتاخدهم معاك يا عم في اي مكان، فحلوين قوي حلوين حلوين. بعد كده وفي مغامره جديده انا قلت لكم عليها وقلت لكم اتحمست لها لما الاجزاء كلها نزلت. تعالوا ايه نجيبهم، نجيب ده كده الاول ونجيب اللي انا بكلمكم عنه على بعض، وهي ثلاثيه خولة حمدي. حجر الشمس، اعصار بلا قرار، ونار بلا شرار. الثلاثيه اللي خولة حمدي فيها بتخرج شويه عن المألوف بتاعها وبتكتب في مجال الفانتازيا. اتحمست لما عرفت الموضوع ده، بصراحه ما كنتش عارف اول ما السلسله نزلت، بس بعد كده لما ابتديت اسمع اراء الناس كتيره بتتكلم عنها فتحمست لها، لان انا كنت قرات لها قبل كده زمان وكانت بتعجبني كتاباتها، بس مع الوقت حسيت انها مش مناسبه ليا، فعايز اجرب في التجربه الجديده اللي هي عملتها. وده اللي انا شلته على جنب، وهو الجزء الثاني من وليد الضباب بئر الغروب. متحمس اكمل الملحمه واشوف ايه اللي حصل في الحكايه. يمكن انا ما كلمتكوش لان برضو دخل علينا معرض الكتاب وحسيت ان الكتاب الكبير محتاج نتكلم عنه بشكل اكبر، فاعتقد هكلمكم عنه من اول الحاجات اللي جايه بعد معرض الكتاب. اخر حاجه بقى معانا واللي يعني اتبسطت ان انا اخيرا قابلت الكاتب. قعدنا اتكلمنا كتير قوي، اتكلمنا على دوائر الساعي، وكمان اتكلمنا شويه على انطفاء مصباح، اللي يعني قال لي دي لما تقراها هتلاقي نفسك فيها، عكس التانية اللي ممكن ما تلاقيش نفسك فيها قوي. بس انا التانية يمكن ما لقيتش نفسي فيها، بس عجبتني كل التفاصيل بتاعتها واعتبرتها واحده كانت من افضل القراءات بتاعتي. فمتحمس بشكل كبير جدا لروايه احمد عصام الدين الجديده انطفاء مصباح.
لسه في شويه حاجات زي ما قلت لكم لسه انا منشن عليها من عند كيان، دي هتكون في الزياره الثانيه، نكون ايه ظبطنا الميزانيه شويه. بس كده اصدقائي الاعزاء، دي كانت اختياراتي من دار كيان لحد دلوقتي. قول لي انت متحمس نبدا لايه؟ انا شخصيا في حاجتين متحمس، 3 حاجات، 4 حاجات متحمس ليه. انا متحمس لكل حاجه، بحب فعلا دار كيان. بس اقول لك انا متحمس ليه. متحمس اقرا السلسله دي وهخليها لوقتها. احمد عصام الدين الافرنجي، وكده كده تماثيل الملح انا كنت بداتها، فدي من الحاجات اللي هتكون يعني هتتكمل. ممكن تختاروا ما بين الاثنين دول، تختاروا السلسله، اختاروا زي ما انتم عايزين، بس انا برضو اختار حاجات كده على جنب. فتعالى نتحدى بعض، تحداني وقول لي متحمس ليه اكتر حاجه تسمع عنها من دار كيان، عشان نحطها في القائمه اللي هنتكلم عنها بعد ما ايه، ما موسم المعرض يهدى ونعمل كده حلقه اقول لكم انتوا اخترتم العناوين دي، وانا عليا ابدا قراءه واعمل لكم مراجعات. وعشان كده صديقي العزيز، لو لسه بتشوف لحد دلوقتي فانا مبسوط منك جدا، فاتمنى انت تعمل لايك وتشارك تحت في التعليقات، تقول لي ايه رايك، الحلقه عجبتك ما عجبتكش، تختار معايا كمان. ممكن تقول لي لو شايف اي حاجه نقدر نطورها، هكون مبسوط منك جدا. خلينا نتكلم سوا كده دايما. في النهايه لو حابب تدعم اكتر، ان انت تعمل سبسكرايب وتفعل الجرس عشان يجيلك الحلقات الجديده، وممكن كمان تشوف الحلقات القديمه لحد ما حلقه جديده تنزل. وتاكد دايما ان انت هنا هتلاقي كتب وروايات تستحق وقتك. سلام.